بسم الله، السلام عليكم. كما كتشاهدوا اليوم في الملعب العزي، ملعب محمد الخامس، غنشاهدوا المباراة ديال بوركينا فاسو والمنتخب السوداني. كنتمناو ان شاء الله الفوز. التوقعات ديالي الصراحة انا بغينا المنتخب السوداني يدوز، هو راه مؤهل. داخلين terrain نتفرجوا في بوركينا فاسو السودان. هذه zone 7، هذه كاينه بوركينا فاسو، ولكن حنا كنتمناو الرباح السودان حيت فرق افريقية عربية وخوتنا السودان كنحبوهم، وان شاء الله يربحوا وما راهم مأهلين. وليد نتمناك تسمع هذا ال message هذا وشوف وين العار. شكون وليد؟ voilà بلا شو اش تشوف شو داك الجمهور كاين في الرباط، عطيونا التيكات ندخلوا ل d'honneur، اجيو ل d'honneur تلعبوا، والله تنخلعوهم بالله ال coupe ديالنا غير. شكون وليد ركراكي؟ وليد ركراكي بغينا نمشي في حالات وحنا كذب عليك غيطلع سكيتيوي سكيتيوي سكيتيوي. شكون بغيتي يكون؟ سكيتيوي.